السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم وليد ميسيلي، مدرب ومعالج في مجال التنويم المغناطيسي. مرحبا بكم في حلقة اليوم. حلقة اليوم حتكون خصيصا للجزائريين، يعني للعرب كنظرة عامة، بصح تكون باللغة العامية بالدارجة تاعنا يفهمها غير الجزائريين. خاوتي les Algériens، les Algériennes، كبير وصغير، مرحبا بكم على قناة يوتيوب تاعي هادية. كاين ناس بزاف سقساوني، حبيت ندير هذا الفيديو comme une réponse. كاين ناس بزاف سقساوني قالوا لي وشنو هذا التنويم المغناطيسي، وشنو هذه l'hypnose، وشنو هذا التنويم الايحائي، est-ce que هو سحر، est-ce que هو خدع، ولا est-ce que حتى التعامل مع الجن. التنويم المغناطيسي هو حالة طبيعية، هي نوع من العلاج كيما la psychologie ولا la psychothérapie ولا برك. يعني التنويم المغناطيسي عنده طرق مختلفة و c'est efficace. كيما واحد يحب يحبس الدخان، تقدر تحبس له الدخان في ظرف قصير ومعين. كاين ناس ياخذ لهم يعني psychologue يكون معاه، ça prend beaucoup de temps. بصح التنويم المغناطيسي تقدر تحبس الدخان حتى في يومين. يعني ça dépend كيفاش عقلك، العقل ال subconscient تاعك، العقل الباطن تاعك، كيفاش راح يدير المعلومات هذه ويطبقها في حياتك العمليه. التنويم المغناطيسي هو حاله يعني طبيعيه كما قلت. كي تكون في هذه الحاله يعني تكون واعي، لا super، تولي super conscient، تولي يعني vraiment واعي واش راهو يدور بحولك. الحواس تاعك، يعني اذا كان الحواس تاعك نقولوا مثلا 50%، تولي تطلع حتى 100%، تولي تسمع مليح، تولي تشوف bien. يعني هو علم، يعني ان شاء الله انا بدي نجيبه للجزائر وبدي نقدمه ان شاء الله للوطن العربي كمان. يعني بكل تواضع هذا التنويم المغناطيسي يعني ما حتى الان يعني ما زال ما شفتش واحد يعني عربي اللي يعمل تنويم مغناطيسي بهذه السرعة وبهذه البراعة. كاين ناس كتير يقولوا احنا نديرو تنويم مغناطيسي وكل شيء، بس يعني الواحد لازم يعرف وين يحط دراهمو، وين يدير الدورة التدريبية تاعو، على واحد يعرف، على واحد متخصص، مش واحد يعني n'importe lequel يجي يقول لك انا ندير تنويم مغناطيسي، parce que التنويم المغناطيسي ماشي لعبة. التنويم المغناطيسي لازم واحد يكون يقرالو، لازم واحد ça prend de la pratique وكلش. المهم حبيت نخليكم مع الفيديو هذه تشوفوها. كاين ناس capable ما يامنوش، كاين ناس يكذبوا، capable ناس يامنوا. المهم التنويم المغناطيسي نقولها لكم هو تنويم حقيقي. تحياتي لكم خاوتي les Algériens، كبير وصغير. اخوكم وليد ميسيلي، وان شاء الله حلقة اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.